اللهم صل على محمد وآل محمد. مرة من أخوكم نصيحتي ابن عمكم صديقكم أبوكم اللي تريدون تعتبرون اعتبروه. احنا بالنسبة لنا هذا اللي ما يتسمى ما يمثلنا ولا يمثل أي مسيحي بالعالم. احنا كلنا أخوة وما عندنا أي تفرقة ويا أي عبد بشر، وكلنا عايشين بالعراق أخوة وأحبة، وما عندنا أي مشكلة ويا أي عبد بشر. وهذا ما يمثلنا، يمثل روحه بس. احنا كمسيحيين نجي نعتذر لكم. هذا الدم اللي هلا انا بتبرع يمكن يستفيد فيه مريض، حدا بحاجه، احلى ما الدم يوقع على الارض. ما سواها قسما بالله.